اخوت ممددين لهم 3 ايام نوم على الرمل ما حد يغطيهم. تغير لونهم لو نفس ذاك اللون اللي يونس عيون الباوع عليهم. ذرى ما عدهم وهذا السموم الحار عمت عين عليهم، خاف يشويهم. الرمل ما يستحي يلجم ضلوع حسين، مذنب ويتحاسب كون ياذيهم. قوامه ويا الهوى من طاحوا ويهب ليش، قوامه ويا الهوى من طاحوا ويهب ليش، وهم عدلين قصر ما فزع ليهم. ما يستحي الماي العطش العباس، اخوته بصفه طاحوا وما يرويهم. هضيمة شيوخ هاشم عالتراب تنام، اخوت البسبخة تنقط خواتيهم. يحق لهم دهر ما تخفى نعايات، ويكون من الطبق للطبق نرثيهم. احنان ودمع ما طايح وهم عدلين، يكون عيوني يعمن من بواكيهم.